أهلا بكم أصدقائنا في حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنتكلم عن فوائد زيت الزيتون، ولكن قبل البداية لا تنسوا دعم القناة باللايك والسبسكرايب. أهلا بكم. والدي يعاني من ضيق تنفس مفاجئ، وقد نصحه المعالج الشعبي بعمل تبخيرة من خلال تسخين الماء ووضع قطرات من زيت الزيتون فيه ثم استنشاق البخار، ولا أعلم إن كان هذا صحيح. فما هي فوائد زيت الزيتون للرئة؟ والإجابة هي: في البداية أنصحك بضرورة مراجعة الطبيب لتقييم صحة والدك وإجراء الفحوصات اللازمة لتشخيص سبب ضيق التنفس، خاصة أنه مفاجئ. أما بما يخص تبخيرة الماء وزيت الزيتون فلا توجد دراسات تثبت صحتها وفعاليتها، ولكن لتناول زيت الزيتون العديد من الفوائد للجهاز التنفسي، مثل: أولا، قد يساعد في الحماية من بعض أمراض الجهاز التنفسي مثل مرض الربو. ثانيا، يعد زيت الزيتون من المواد الغنية جدا بمضادات الأكسدة وهي ضرورية لصحة الجهاز التنفسي. ثالثا، قد يساعد استهلاك زيت الزيتون في تحسين حالة الرئة لدى المصابين بالداء الرئوي الانسدادي المزمن. رابعا، يحتوي زيت الزيتون على أحد أشكال فيتامين إي والذي يساعد على تحسين وظائف الرئة. وفي حال رغب والدك بإجراء تبخيرة فأنصحك باستخدام أحد الزيوت العطرية بدلا من زيت الزيتون، فقد تساعد في تخفيف ضيق التنفس بعد استشارة الطبيب. ومن هذه الزيوت: أولا، زيت اللافندر. ثانيا، زيت شجرة الشاي. ثالثا، زيت البابونج. رابعا، زيت النعناع. وأخيرا، زيت الياسمين. هل زيت الزيتون ينزل الدورة الشهرية إذا تأخرت لمدة أسبوع؟ وهل أقوم بشربه على الريق أم مع الطعام؟ أم يوجد طريقة أخرى لاستخدامه؟ وهل يضرني وأنا عمري 16 عام؟ والإجابة هي: زيت الزيتون يساعد في تنزيل الدورة الشهرية والتخفيف من آلامها، واستخدامه آمن، ولكن يفضل إضافته إلى النظام الغذائي وعدم شربها بمفرده على الريق، وذلك لأنه قد يؤدي لحدوث الحموضة والإصابة بالإسهال، بالإضافة إلى أنه قد يتسبب بانتفاخ البطن. وبالنسبة لطريقة استخدامه لتنزيل الدورة الشهرية: أولا، دفئيه على النار. ثانيا، أضيفي إليه الزنجبيل المطحون. ثالثا، دلكي منطقة البطن به. وقد يكون سبب تأخر دورتك هو عدم انتظام الهرمونات الذي يحدث خلال هذه الفترة من العمر، لذلك يجب عليك زيارة الطبيب لعمل بعض التحاليل وتحديد أسباب تأخرها. وأوصيك ببعض النصائح التي تساعد على انتظام الدورة لديك. أولا، تجنبي المشروبات المحتوية على الكافيين مثل القهوة والشاي قدر المستطاع. ثانيا، تجنبي السكريات والأطعمة الغنية بالدهون المشبعة. ثالثا، احرصي على تناول الخضروات والفواكه بمعدل 5 حصص يوميا. وأخيرا، مارسي التمارين الرياضية بانتظام. سمعت أن دهن زيت الزيتون على المهبل يساعد على حماية المهبل والرحم وترطيبه، وله العديد من الفوائد الأخرى، وأريد التأكد من أن زيت الزيتون مفيد للرحم. والإجابة هي: يساعد زيت الزيتون على حماية المهبل والرحم وترطيبه، كما أنه يساعد على تقليل حساسية الجلد أثناء الدورة الشهرية. ويمكنك أيضا استخدامه قبل الحلاقة للمساعدة على تسهيل عملية الحلاقة، وبعد الحلاقة لترطيب البشرة ومنع نتوءات الحلاقة والحروق. وأيضا يساعد على شفاء بشرة المهبل بعد الولادة، ويفضل استخدامه كل مساء والتدليك لمدة 10 دقائق. وبعيدا عن الرحم، هناك المزيد من الفوائد لزيت الزيتون، وهي: أولا، يقلل من ظهور علامات التمدد. ثانيا، يساعد على تقوية المناعة. ثالثا، يساعد على محاربة هشاشة العظام ومرض السكري. رابعا، يساعد على التقليل من تشقق باطن القدم. أعاني من الناسور، ونصحتني صديقتي باستخدام زيت الزيتون لعلاجه، فهل يمكن علاج الناسور بزيت الزيتون؟ والإجابة هي: لا يوجد دليل علمي على علاج الكيس الشعري بزيت الزيتون، لكن لا يضر وضع زيت الزيتون على المنطقة المصابة، ولكنه لن يفيد، فالناسور يتكون من الشعر وبقايا الجلد الميت. وتوجد العديد من الطرق الطبيعية الأخرى التي يمكنك استخدامها لتخفيف أعراض الناسور، ومن هذه الطرق: أولا، كمادات الماء الساخن، حيث تساعد في تصريف السائل المسبب لانتفاخ الكيس الشعري وبالتالي تخفيف الألم. ثانيا، استخدام العسل، فهو مضاد للالتهابات ويمكن استخدامه لتقليل حجم الكيس الشعري، إلى جانب القرفة، عن طريق طحن نصف ملعقة صغيرة من القرفة مع ملعقتين كبيرتين من العسل ووضعهما لفترة طويلة على المنطقة مرتين يوميا. ثالثا، زيت جوز الهند، وهو يمكن تطبيقه على الكيس الشعري، فهو مضاد للبكتيريا والفطريات، وذلك عن طريق وضع ملعقة صغيرة منه ووضعها على المنطقة مرتين في اليوم لمدة ساعة. وفي النهاية، أنصحك باستشارة الطبيب قبل استخدام الطرق الطبيعية للتأكد من أن حالتك بسيطة ويمكن التخلص منها عن طريق هذه الطرق، ففي بعض الحالات يكون التدخل الطبي هو الحل الوحيد.
أريد أن أستخدم زيت الزيتون لمعالجة تساقط الشعر وخشونته، وأريد التأكد كم مرة يستخدم زيت الزيتون للشعر. والإجابة هي يمكنك استخدام زيت الزيتون لترطيب الشعر ومنحه النعومة، وذلك مرة واحدة أسبوعيا فقط، وتركه على الشعر لمدة نصف ساعة، وذلك للحصول على أفضل النتائج. كما أن زيت الزيتون يساعد على منح الشعر المغذيات التي يحتاجها، وبالتالي يمنع من التساقط، فهو يحتوي على فيتامين ه، والذي يمنح الشعر الأحماض الدهنية التي يحتاجها. كما يحسن من الدورة الدموية في فروة الرأس، ويقلل من نفشة الشعر وتشابكه، ويحمي الشعر من التقصف، ويقلل من قشرة الشعر. ويفضل توزيع الزيت على الشعر وتدليك فروة الرأس والشعر من الجذور حتى الأطراف، ثم ارتداء قبعة البلاستيك وتركه يتغلغل بالشعر لمدة نصف ساعة، ثم غسله بالطريقة المعتادة. أعاني من تشققات في الجلد، وبالأخص في منطقة الفخذ والمؤخرة، بسبب زيادة وزني في الفترة الأخيرة، وأريد طريقة للتخلص من هذه التشققات. وقرأت أنه يمكن استخدام زيت الزيتون والليمون لهذه الحالة، ولكنني أريد التأكد من صحة هذه المعلومة. فهل يفيد استخدام زيت الزيتون والليمون لعلاج التشققات؟ وإذا قمت باستخدامهم هل ستزول هذه التشققات بالكامل؟ وهل من علاجات أخرى؟ والإجابة هي نعم، يمكنك استخدام زيت الزيتون والليمون للتقليل من التشققات، ولكن ضعي بعين الاعتبار أنه لا يوجد أي دليل علمي يؤكد فعالية الليمون وزيت الزيتون في التخلص من هذه التشققات. لذا قد يخفف استخدام زيت الزيتون والليمون من ظهور التشققات، ولكنه لن يعالجها أو يتخلص منها نهائيا، حيث يساعد الليمون في تفتيح لون البشرة، أما زيت الزيتون فيقوم بترطيبها، إلا أنه قد يسبب تهيج للجلد عند بعض النساء. لذلك قومي بتجربة كمية بسيطة على مساحة صغيرة من الجلد. ويمكنك استخدام زيت الزيتون والليمون لعلاج التشققات كما يلي: أولا، أضيفي ملعقتين من زيت الزيتون مع ملعقتين من عصير الليمون وقومي بخلطهم جيدا. ثانيا، ضعي هذا الخليط على التشققات باستخدام قطعة قطنية واتركيه حتى يجف لمدة نصف ساعة. ثالثا، نظفي المنطقة جيدا بماء دافئ واتركيها حتى تجف. وبالنسبة لسؤالك الأخير، فنعم، تتوفر بعض الخيارات العلاجية التي تساعد في التخفيف أو حتى التخلص من هذه التشققات، ومن أبرزها: أولا، استخدام المراهم والكريمات الطبية، حيث يمكنك استشارة الطبيب لوصف كريم طبي مناسب وفعال في التقليل من تشققات الجسم. ثانيا، العلاج بالليزر، وهي من الطرق الشائعة للتخلص من التشققات. ثالثا، الجراحة، وهو يعد خيارا مكلفا ولكنه فعال، وقد يزيل التشققات بشكل نهائي، ولكنه قد يسبب ظهور بعض الندبات. وأود الإشارة إلى أن وجود هذه التشققات هو مشكلة شائعة لدى أغلب النساء، لذا لا داعي للإحراج. وللتقليل من ظهورها أنصحك بالتالي: أولا، التزمي بتقشير المنطقة باستمرار، حيث يمكنك شراء المقشرات الطبية المتوفرة في الصيدليات، أو تحضير مقشر منزلي كمقشر زيت الزيتون والسكر والليمون، وقومي بفرك المنطقة بلطف. ثانيا، حافظي على ترطيب التشققات باستمرار، حيث يلعب الترطيب دورا في تقليل التشققات وتمددها، وقد يحسن من مظهرها ويخففها. وأخيرا، مارسي التمارين الرياضية، فهي تساعد في شد الجسم وتحسين الدورة الدموية، وهذا بدوره قد يقلل من تشققات الجسم بشكل كبير.